خاوتي العزاز، تحياتي لكم جميعا، نتمنى الجميع بخير. درت لكم واحد المنشور محاصيل بطاطا. راني رفعت لك يعني كيما حنا نقولوا القيمة تاعك عالية، يعني البطاطا راك تشوف فيها خيرات وين في المدخل تاع الملعب. مش مشكل، تحوس بالدليل نجيب لك البطاطا كاينه ولا ما كانش يا سيدي، ما تزعفش. بصح حنا في التعليقات تشوف هنايا مثلا تجي هكذا دور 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 دور، امشي امشي معايا، قال لك والله يا صاحب هذه الصفحة شخص راك على بالك واش هي. معليش، ردوا عليه الجزائريين، كثر خيركم، يعطيكم الصحة، هكذا ما تخلوهمش يلعبوا معنا. اروح معايا يا اخي، تحوس على الحقيقة، يعني نكذب ولا لا؟ هذا هو المدخل تاع الملعب تاعكم؟ لا، ماشي هذا هو المدخل تاع الملعب اللي درتو فيه الافتتاح، صح؟ تبع معي ها سيدي، ها روح نشوفوه سيدي. مادام راك زعفت وكاع ولازم نرضوك، ما تبكيش، حنا ما خاطر حنا الجزائريين ما نعرفوش نبكو. شوف شوف شوف، هذا هو مدخل الملعب. السلام عليكم. ها هو ولا مش هو؟ هنايا وش هذه؟ الشلاضه اللي راه نابته مثلا شلاضه نابته. هاي البطاطا هاي راح تنبت، هاي البطاطا مازال شوية تنبت برك. ها مانيش نكذب عليك انا، ليه نكذب عليك؟ خليش غاضتك الحقيقة واعرة. ها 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 قرقه. ها الجمهور تاعكم ولا لا؟ هي ولا مش هي؟ يا اخي واش رايكم خاوتي؟ هذه اللي انا شوف ها دركا صديقي، خلاص ما تبداش تتبلط عليا، خلاص. دوك هاي ليك شلاضه، هاي نابته عندك، الكزبر هاو نابت لهنا، بلوح البطاطا تنبت، مش مشكل كاع. ليه تزعف؟ ليه ما تزعفش؟ هي الحقيقة، الحقيقة توجع الحاج. انا مانيش شيات، انا ماشي كي جبت لك شوف، ماشي كي جبت لك البيت تاع المروك راك تقول راني شيات تاعك ولا لا. لا، جبت لك البيت تاع المروك، انا عجب، انا واحد ذواق تاع كره قدم، ماركيت بيت مليح نقول لك بيت مليح، درت كارثة نقول لك درت كارثة. واش تستناني نرطب لك يا ودي؟ انا ما نرطب لكش، وهذه هي من الاخر، لازم تفهمها. دوك لازم انت عليك هنا تفهمني واش هذا، انا باغي نفهم. هذا هو ملعب الافتتاح، يعني بالمعنى كل الانظار تاع العالم راح تجي تضرب ليك دوره. كي يضربوا ليك دوره يشوفوا ملعب كيما هذا، وش معناتها؟ معناتها انه ها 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 قرقه كبيرة. ها معناتها ها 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 اي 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 اي, أي. نزيدو نشوفوا شوية الاخرين. درك مرة واش تقول لي زعما، واش حاب تقول لي هنا؟ شوية تاع عند الدخلة ما تقدروش ديروا لها tapis تسقموها زعما هكذا غي ما كانش قرقه شلاضه الدنيا. هاي نابت، هاي البطاطا. اذا شوف ما نقدرش نعاود لك في الهضرة خريش، كي نحط لك فيديو يلزم تشوفه، انا نجيب لك الحقيقة، ماني جاي نكذب ولا. هذه هي، نتوما نحيتوا البطولة للجزائر، ياكم تتبهدل يا تبهديل قدامك. نحيتوها للجزائر اللي كانت واجدة 200% ومدوها للبلاد ما عندهاش كاع صطادات. ابني برك كعور ومد العور، هاي كعور ومد العور وين انتهت. مبروك عليكم خريشه، ما تبكيليش في التعليقات.